الحمد لله لقد تخلصت من الامتحانات المزعجة، ولكن ها قد بدأت العطلة الصيفية. بدأ الملل يتسلل إلي شيئا فشيئا، فأوقات الفراغ كثيرة ولا أدري ماذا أفعل. أذهب إلى الجامع وأحفظ القرآن، أم أذهب إلى المسبح وأتعلم السباحة؟ أقرأ كتبا عن السيرة النبوية، أم أقرأ قصص الأطفال التي كانت ترويها لجدتي؟ فقصة ليلى والذئب جميلة جدا. أذهب وأتعلم اللغة العربية الصحيحة، أم أذهب وأشاهد التلفاز؟ فهناك الكثير من برامج الأطفال الممتعة أود مشاهدتها. أتقن الخط العربي وأحسن خطي الردي. لا، فأصدقائي سيلعبون كل يوم كرة القدم، ولا أريد أن أفوت هذه الفرصة. يا إلهي، أنا في جهل وحيرة. أتعلم العلوم المفيدة ليمتلي قلبي وعقلي بنوره، أم أمضي أوقاتي في التسلية والرحلات مع الأصدقاء؟ فالصيف ممل وطويل. يا إلهي، ماذا أفعل؟ تعلم يا نور وازدد معرفة وعلما، لا تتردد يا نور. احذر يا نور، احذر أن تقع في فخ الدراسة اللعين، فالصيف طويل والوقت قصير. يا نور، الوقت كالسيف، إن لم تقطعه قطعك. ما الفائدة من العلم يا نور وأصدقاؤك يمرحون ويلعبون؟ يا نور، إن العلم نور والجهل ظلام، فالعلم ينير طريقك وينير قلبك. الجهل ظلام؟ ما نحتاجه في الصيف يا نور هو ظلام الجهل، فالشمس متوهجة والطقس شديد الحرارة. اقرأ وتعلم يا نور كي تبني مجتمعا وتسمى حضارة. اقرأ فنحن أمة نزل علينا قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. لا تقرأ ولا تتعلم، فالجهل يرفع بيوت لا عماد لها، والعلم يهدم بيت العز والكرم. حسنا، أخبرني أيها الرجل الأبيض، من هم أحبابك وأتباعك؟ كما تريد يا نور. أعرفك يا نور على بعض أحبابي. هذا هو الطبيب الذي ينقذ أرواح الناس ويساعدهم ويخفف عنهم آلامهم وأحزانهم. طيب. وهذا هو المهندس الذي يعمل بدقة كبيرة على عمليات حسابية معقدة ليصنع آلات عظيمة ويطور من مجتمعه في جميع مجالات الحياة. وهذا هو العالم الذي أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: العلماء ورثة الأنبياء، بهم تسمو أرواحنا ويزداد إيماننا ونتعلم منهم تعاليم ديننا. حسنا. وأنت يا صاحب الرائحة النتنة، من هم أحبابك وأتباعك؟ هيا أيها الغبي، تعال إلى هنا بسرعة. أين ساكف يا سيدي؟ لا تسأل يا جاهل، ألا تدري بأن السؤال مفتاح العلم؟ قف هنا هيا. قبح الله وجوهكم جميعا. أترى هذا الوجه الجميل يا نور؟ إنه مدمن على المخدرات، لا يستطيع النشأ بدونها، ويضرب الناس ويسرق أموالهم ليحصل عليها. أما هذا المسكين فقد دخل إلى السجن لبعض الأفعال الشنيعة التي كان يقوم بها. وأما هذا الشاب القوي فكل ما يتقنه هو المشي في الشوارع وحفظ الأغاني وصحبة الأغبياء وسخرية من الأطباء والعلماء. جميل.
كيف أستطيع أن أكون من أتباعك أيها الأبيض؟ اسمع يا نور، إن أحبابي وصفهم الله عز وجل في كتابه فقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فعلماء الدين والإنسان والفلك والكيمياء والنبات وغيرهم من العلوم كلهم يندرجون في هذه الآية إذا درسوا بجد وإنساف وقصد حسن وإخلاص لله سبحانه وتعالى. وأنت يا ذا الوجه القبيح أخبرني كيف أكون من أتباعك؟ لتكون حبيبا لي يجب أن يكون لقبك الطائح، وعنوان سكنك شارع السافلين، حي الطائحين، دائرة الغباء والضياء، وهوايتك الأكل والشرب والنوم، وأن تتسلح بإحدى هذه الصفات: الجهل، الحقد، الغفلة، العناد والطغيان، حب الباطل، اليأس. لا تستمع إليه يا نور، فالله عز وجل قال في كتابه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال سبحانه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. هل تعلم يا نور من هم أتباع هذا الرجل الأبيض؟ إنهم جميعا يسهرون الليالي ويبتعدون أما لذات الدنيا، حياتهم كلها قد وتعب. ثم إن معظم أتباعه يدعون النظارات. أيها الأحمق الكسول، من طلب العلا سير الليالي. اسمع يا نور، إن رأس مالك علمك وعدوك جهلك، ومهما كان العلم مؤلما في طلبه فلن يكون أشد ألما من الجهل. ولقد قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. طيب هيا أظهر وجهك الحقيقي أيها الشبه الأسود. أنا الجهل زدت البلاد قديما، وللآن ما زلت في ناحية، فبأسي شديد وعزمي حديد، فخلفت جل القرى خاوية. أنا العلم نور لمن نالني، وعز وفخر لطلابيه، أقود الجميع إلى كل خير وأنت تقود إلى الهاوية. أتنسى السلاح وتنسى الحروب بأسباب من أيها الداعية، وتفخر أنك خير الجميع وأنت لهم علة خافية. خسئت فإني لهم كل خير، وهذه نتائج أقوالها. فمني الطبيب ومني المهندس ومني المدرس من ناحية. زمان الجهالة ولا وراحة، فليس لك اليوم من باقية، فعصرك هدم وعصري بناء. بما الفخر يا أيها الطاغية؟ حكمت على الجهل للعلم فوزا، وقد كان بالضربة القاضية. فبالعلم زار الرجال الفضاء، وبالعلم كل الدول راقية، وبالعلم زرعوا القلوب السحاحة، وتم النجاح لأولئية. بفضل العلوم هزمنا الصعاب، وكان لنا النصر والعافية.